معكم جمعية الايادي البيضاء للصناعة التقليدية والتنمية البشرية. اليوم كننظموا الدورة السادسة لقفطان مازاغون، واليوم معنا ضيفه شرف تركيه اللي هي منار. Alors اختاريناها باش نلبسوها القفطان وانها تكون ضيفه شرف وتكون سفيره القفطان ديالتنا ديال هذه السنة ان شاء الله. دابا لبسينا القفطان، ومن دابا واحد الساعة غنديروها في العماريه، غادي نحتفلوا بعرسها بالمغرب. Donc هي مشينا عندها لتركيا، رحبات بينا وتهلات فينا ورحبات بينا وتساعدت معنا وخلاتنا نصوروا معاها يعني بروح رياضية. Donc حنا كمغاربه جات عندنا خصنا نتهلاو فيها وخصنا نكبروا بها من دابا حتى لواحد الشهرين ان شاء الله تجلس معنا، ياك تتقنعوا منا. انا منار احبكم بزاف بزاف بزاف، شكرا. هما شنو كيعرفوا على Yani burada olmaktan mutluyuz ve basın insanları, basın çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Allah sizin sevginize layık olmayı nasip etsin. Şükürler olsun sizlere tanıdığımız için. اختاريت باش انني نكون مصمم اللي غادي نلبس بطلة المسلسل المعروف سامحيني، وكنت سعيد باش انني نقدم لها تصميم مستوحى من الراية ديال العالم المغربي، وكنت سعيدة بهذا القفطان هذا واللي خدت به صور لمجلة مغربية معروفة. اليوم كنحتضنوا الدورة السادسة من هذا القفطان، وكيف كتعرفوا الدورات كل مرة كيكون واحد البلد guest star. اليوم تركيا مع منار وفتقاي تورغت وزوجها، ومع styliste اللي اول مرة كيديفيليو في مازاغون، ومع فنانين اللي مشهورين، راه شفتوا نجاة الرجوي، خولة، ايكو، كنحاول حنايا كمازاغان غير كنحتضنوا، mais كنحاولوا نخدموا معاهم شوية ال programme باش ما يبقاش نفس ال programme باش يتبدلوا. و d'ailleurs شفتوا اليوم كاينين تقريبا 1300 ديال الناس، وباقي الناس باقيين كيدخلوا باقيين واقفين. كاين واحد النجاح اليوم لهذه الدورة السادسة كبير كبير بزاف. نوع المساعدة وهو كنحتضنوا، donc المساحات les espaces كلهم ديالهم، كنستقبلوا لهم الفنانين ديالهم، كنستقبلوا العارضين، كنستقبلوا les VIP ديالهم، كيتكلف بهم الاوتيل، لا من المبيت لا من الاكل لا من الشرب. وكاينين بزاف المساعدات في الاشهار، كنعاونوهم بزاف في الاشهار، لا من قبل لا من بعد التظاهرة. كنشكرهم ديما على ال confiance ديالهم. ومازاغون كاين كل نهار كاين تجديد، des nouveautés، des restaurants qui ouvrent, il y a des activités, donc il faut venir. À chaque fois, vous n'avez pas l'impression de revoir la même chose. Il y a toujours de la nouveauté.